السلام عليكم صحاباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo نتوما في احسن الاحوال، هانيين فرحانين يا رب. ما تنساو تصليوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. يوم جديد، روتين جديد مليء بالنشاط والحيوية. اي اختي شراكي تستني؟ نوضي لي نوضي لي نوضي لي، شوفي لي اي كوينه راها عندك هكا شوية هكا مغبره ولا فريجيدان، غسليه وحكي machine à laver تاعك، boîte تاع les épices، اي حاجة راه عندك في الدار هكا راكي كيما قال نسيتها ولا راكي كل يوم تقولي غدوه غدوه، نوضي لها اختي درك الطريق. هنا كان عندي خواتاتي هاد الحشيش كاع كيما راكم تشوفوا فيه، قزبر معدنوس وكرافس والنعناع، كان جابهم لي الزوج كاع نهار الجمعة، ومع كنت لاهية منا كنت راني ن partager معاكم يوميا كيما قال ما فضيتش. انا نبغي في نهاره نديره. الجمعة هذه اللي فاتت كنا خرجنا نحوسو كلشي، كنت لاهية مع التوجات وكاع على بيها ما فرزتهش. السما جات كيما قال جا وقته، هذا وين جبدته خواتاتي فرزته كاع. كنت تعرفوا هذا القزبور وكاع يجي فيه هذاك الاعشاب الضارة اللي ما تجيش باينة، كاع تجي هكا ملتفه على الغصن تاع كسمو تاع المعدنوس ولا نقلعوهم ايا ونغسلوهم. واللي تعرف روحها تستعملها كيما حنا نقولوا في السيمانة كاع، دير حريره، دير شربه، دير بركوكس، دير اي حاجة تخليه لتحت فريجيدان. واللي تعرف روحها ما ديرهش وهو شتو خفا يخسر، ديرها في congélateur كيما درت انا. انا خليت شوية لتحت وشوية درتها الفوق في congélateur كي نسحق نجبد. النعناع خواتاتي نقيته وكل شيء درته في الشكاره، ما بغيتش نغسله. كي نبغي نستعمله انا من العشية للعشيه ندير لهم لاتاي نعناع وكاع، ايا نجبد نغسل ونحط في البراد. هذه هي خواتاتي. خاصكي تكوني كيما نقولوا واقفة على دارك اختي، خاصكي تكوني قافزه، خاصكي تكوني. شوفوا راه عندنا خواتاتي الفترة الصباحية نقدروا نديروا فيها بزاف تاع الامور بزاف، خاصة اذا بكرتي البكرة يا خواتاتي، البكرة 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 ننصحكم بيها. شوفي يا سيدي كاع ما تقدريش نوضي صلي الفجر، عاود ولي ترقدي شوية، ومن بعد على 7 كي تنوضي تقدي وليداتك ما تعاوديش تولي ترقدي. ان يقول لك النفس اماره بالسوء وبالصحه، احنا ما عندناش عديان زعما كيما حنا نقولوا عديان اللي غادي يقدروا علينا، فضل ربي سبحانه. من النفس نتاعنا خواتاتي واعرة اماره بالسوء، تبقى عليك لا زيدي رقدي، زيدي غير شوية مازال الحال، البرد، شوفي النساء كي يرقدوا يقبضوا صحتهم، شوفي كذا شوفي كذا، حتى تلقي روحك ضربت 12 ولا ضربت 11 كي يجوا ولادك وانتي ما درتي والو. ايا وتما تبدا الازمة، تا تدخلي في حيط، تبدي غير تنقرشي غير تزحفي غير تزقي مانيش عارفه. هذيك هي خاطش ما نوضيش. بصح كي تسقدي ولادك تشربي داك الكاس تاع القهوة وتقعدي هكا تاملي في كاش بلاصة هكا عندك فيها الطاقة ولا بالكو، ولا كيما انا ندير des fois نخرج للسطاح ولا ايا وتشربي قهوة تاعك، اكي تشوفي في السما، اكي تستنشقي تطلعي وتهودي في الهواء، تتخمي شديري في نهارك، تخمي فطورك شديري، العشاء شديري، كلشي ال programme ديريه الصباح. واحد النص ساعة سيدي كاع ساعة عندك حتى 9 معليش. ايا وبسم الله تضربي داك الطابلي وتنوضي. نهار اللي يكون عندك ménage كبير صحة، نهار اللي يكون عندك تكوني دايرته هذاك ال ménage الكبير غير حاجة خفيفة هكا، هذه هي. وما تنسايليش اختي دائما قبل ما تبدي ال ménage تاعك وكل شيء تضربي هذاك ال rouge à lèvres الله الله، ديري كحل ولا غيسيل اللي هي الماسكارا، تقبضي شعرك queue de cheval اذا كان مكوافي تطلقيه، ديري هذيك السيختات ولا ايا وتبدي تخملي اختي، باش على الاقل كي تفوتي على المرايات هكا تفرحي بروحك، ماشي كي تشوفي شعرك طالع في السما وكل شيء تقولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ماشي ندير سورة البقرة راني تجن. لا اختي لا لا، بداي بنفسك اولا، نفسك تحاسبك، ونفسك اذا ما تهليتيش فيها انت ماكش اللي غادي يتهلا فيها. هادي تمشي بيها. واصلا رانا نكبروا البنات، رانا نكبروا الله يكبرنا على الطاعة. حاجة باينة باللي هي يقول لك العمر مجرد رقم، بصح كي نكبروا خواتاتي يجي النهار وين يجونا les rides، يجي النهار وين صاي نذبالو نفشلو نعياو، سما خصنا نتهلاو في رواحنا ونعيشو كيما قال كل وقت بوقته. هنا خواتاتي بارطاجيت معكم اللوبيا، جات بسم الله ما شاء الله بنينه عسل بنينه عسل. وكيما قال كنت درت كلشي بارد في باردة. انا كيما نكونش البنات زعما ما يكونش عندي الوقت وكلشي نحط ندير كلش بارد في بارد. اخوات اللي تقدر هكا توفر ولا دير شحيحة ولا تقدر تلم دورو على دورو لو كان بال20 mille 10 mille وتشري هذا النوع تاع الكيكوطات. انا ما نقولكش الماركة، ربي سهل، شري الماركة اللي بغيتيها، mais هاد الكيكوطات بسم الله ما شاء الله. كنت مشيت للطبيب خواتاتي ال dentiste، ومشيت للطبيب تاني كال généraliste باش تماركي لي العيارات وكل شيء. بغيت ندير bilan complet على صحتي. صحتنا خواتاتي، الصحة إذا مشات ما تولي. إذا كي تشوفي روحك راكي عيانة ولا راكي فشلانة ولا راكي ما تقديش تنوضي الصباح ولا فيك كاش حاجة، روحي لي اختي ديري العيارات وقفزي على روحك. بالك راكي ناقصة vitamine D، خاطش حنا كي نكبرو نسا ننقصو vitamine D، نقصو مغنيسيوم، نقصو B12. عندنا بزاف صوالح قادر يكون فيك l'anémie. روحي ديري لي عيار تاع la FNS، تقدر ديري glycémie à jeun، سكر على الصباح، شوفي شكاين. شوفي اختي ما تبقايش مستهزيه على روحك، خاطر صحتك اذا ما قابلتيهاش ما كاش اللي قبلها. راني نقول فيها ونعاود، ما غادي حتى واحد يجي يطبطب عليك ولا يقول لك يلا نديك تعايري، ولا يقول لك مالكي راكي عيانه مسكينه ارقدي، ولا ما كانش حتى الاقربون. هذه هي الزينات. اللوبيا خواتاتي نتاعي كنت درت فيها بصله قطعتها غير normal، ما قليتها ما والو. كنت درت الماء، البصله درت هذيك الطويلة، هذيك اللي تجي خضراء هكا وبيضه تاع الربطه. درت الماء، درت واحد مكعب jambon puisque ما كاش اللحم داري نديرها des fois بالكرعين بوزلوف، des fois نديرها بالدواره، des fois ندير فيها هكا حبيبه تاع بكبوكه، des fois مع العيد راه جاي. راني نعطيكم افكار. اليوم درتها خواتاتي غير بال jambon، الجود بالموجود. كان كانوا عندي جناحات ولا عندي حاجة تاني نديرهم وجات والله يا خواتاتي لا بسم الله ما شاء الله كاع عجبتهم. اصلا الحاجة تاع الغفص تجي شابه، كان كيما قالت قتلت روحي معاها وكل شيء. بالك درت فيها فلفل الاحمر، درت فيها طوماطيش concentrée، شوية زعفران باش يجيك هذاك اللون الشباب. درت ثاني كمون، فلفل الكحل، شوية قرفه، شوية سكينجبير، وهذه هي الملح بطبيعة الحال، الزيت في الاول باينة. هذا ما كان في الحشيه. سمحوا لي ولدي راه راقد حدايا، المونتاج راني نديره لكم في الليل. وفي الحشيه فطرنا، قلت لكم درت معاه رافقتها بسليطه، كان الزوج تاني جاب لي شكاره البن قوطي هريسه، وربي يدوم علينا النعم. في الحشيه البنات كنت درت لهم مبسه. انا هذا المبسس خواتاتي تاع المشاريع، سميوه مبسس مغنيه، سميوه مبسس لمسه، سميوه مبسس بالعباس الغرب، كيما تبغوا سميوه سميوه، اللي هي المبرجه ولا. كنت ما عنديش كراسة البنات، سلكت روحي بهذاك ال plat اللي عندي تاع اللي ندير فيه موسكوتشو وكل شيء. شتوني كنت قرصت فوقه، بعدا كي قلبتها في الطاجين خسرت شوية، سقيتها وعاود سويت لها الوجه نتاعها بالمغرف. المقادير راكو شفتوهم كلش راه باين. درت زوج كيلات تاع سميد رطب، معاهم كيله قولوا قريب 2 كيلات تاع سميد متوسط، درت معاهم 250 غرام زبده، درت معاهم راكو شفتوني بالك 4 مغارف تاع الزيت، مغرف صغيرة ملح، مغرف كبيرة سكر. خلطتهم مع بعض، ندخل هذاك السميد في هذوك اليدام. ما تنسوليش خميره كيميائية sinon بيكربونات. دخلوا المكونات كاع مع بعض وتجيبي لي الماء تاعك تلميها، تجي روعه. جربوها وردوا عليا. رافقتها براد تاع اتاي، تلايمت انا وليداتي، ضحكنا زعقنا ولعبنا والحمد لله يا ربي. انا قناة تاع سبيستون ما تنقلعش كاع، دائما انا بروحي نبغيها، كيما نكونش في التليفون راني مع. شوفوا البنات المبسس اللي تبغي ترقه ترقه، انا الزوج يبغي يحمر هكا ويبغي شوية خشين. نهضروا البنات في الموضوع نتاع العزوجه. شوفوا يا خواتاتي، انا ما هدرت، ما قلت لكم ديروا العزوجه، ما قلت لكم فعلوا، ما قلت لكم تركوا، ما والو. راكم تشوفوني كي نهضر نهضر على نفسي انا. كاينه واحد الاخت نحييها من هذا المنبر، كانت ما فهمتش كلامي وبدات عليا كي راكي تجبدي غير امك ومين راجلك وين راها، وهي اللي ولداته امك ما ولداتهاش من هي. شوفي اختي ولا خالتي ولا كيش ما بغيتي كيما قال نسميك. انا ما قلت لك لا امها قبيحة لا انا نهضر على l'entourage تاعي انا. امها حاجة باينة بلي تقعد امها، حتى ونكون ساكنة وحدي وفي داري وحدي مرحبا بها على العين والراس. بصح شا هو كيما قال راني نهضر على العزايجات الواعرين. كاين عزايجات ساهلين وكاين عزايجات واعرين، كاين عزايجات بسم الله ما شاء الله كي نهضروا والله يا خواتاتي ما رانا نعمو، وكاين عزايجات لا اله الا الله محمد رسول الله، تلقي العزوجه تلقي الكنه تضل كيما قال تدعي عليها. وزيد لكم حاجة واحدة اخرى، كاين الكناين هما اللي غالطين، كاين الكناين اللي هما اللي مرين. حنا ما راناش نعمو، بصح رانا نهضروا على الله غالب الواقع داير هاك. كيما قال الاغلبية خسرتها على هذوك مساكين اللي عاقلين. هذه هي تلقيها تبغي بنتها تعيش غاية ونسيبها تحكم فيه، وتلقيها تبغي تعيش بنت الناس قرصونه وولدها تاني تحكم فيه. سما علاش؟ ديري الخير تلقي الخير، اقسم بالله العلي العظيم يا البنات، وهذه عادلة الهيه وجرارات الدور. والله اي عزوجه تحقر عروستها بنتها محقوره، شهوة ما يبينوش. اي زوجه تبكي العروسة بنتها على العام تبكي وما يبينوش. تجي تقول لي واحدة اخرى لا ونا شايفينهم عايشين غاية، والله يا اختي والله الكاس اللي يشربوك منه غير شربوا منه اضعاف المضاعفه. تجي وحده كانت قالت لي انا كرهت ومليت وراني معاهم وبونيشه وطاطاتي وما قديش نتبدل ديما دمعتي على خدي او. شوفي اختي، صوالح هادو كاع اللي راكي تهضري فيهم قرار جاو من عندك انتي. خاطش علاش؟ روحي نقول اختي علاش ربي الظلم حرم حتى على نفسه، حاجة باينة بلي ما غاديش يظلم العباد، وانت راه عاطيك على حسب القدرة تاعك. دوك نتوما النهار الاول تدخلوا فيهم وتبقاو غير تدخلقوا غير تلحلحوا، ثم يقولوا لكم تقولوا واه، تقدري تقولي معليش موين راجلي تسبك تقولي معليش، تمعني لك تقولي معليش. نهار انت قاعدة معاهم كبره قاعدة فلانه علانه مانيش عارفه، كي تضربي 4 سنين ولا 5 سنين تبان لك بلي صايي. اختي من نهار الاول تاخذي الموقف، من نهار الاول راكي عارفه روحك بلي راكي ماشية لدار، ماشي كيما قال هي حقيقة داركم الثانية. mais العباد يتبدلوا حتى وكانوا معاك ملاح اختي. يقول لك نسيت هذاك المثل، ما تكثريش الهضرة بزاف، ما تكثريش الهضرة اختي. كونك كيما قال عندك هضره قليله، كونك انسانه عندك تغسلي المواعين، تسيقي، طيبي، ديري بزاف عليك اختي، ولا ال ménage تاعك كاع اللي ديرو تدخلي بلي على روحك في chambre تك، تلتهي بروحك. كاينه وحده قالت لي دار العيلة، ما دوشي في خاطرك، ما تضحكي مع راجلك، اذا اشتهيتي كاش حاجة. اني نقول لكم مانيش نعمم، كاين عزايجات ما شاء الله هما اللي يشروا لعريساتهم. كي نهضر لكم اي حاجة بعدا، خاصة في هذا الموضوع تاع العزوجه وكذا، ما رانيش نهضر على نفسي، راني نهضر على كيما قال على الاغلبية. تقول لك العزوجه ومنا وما تبغيش وطاطاطي وكذا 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 وكذا. شوفي اختي، نعاود نروحو ونولو l'affaire، هذه قضية نتاع الشخصية نتاع راجلك. كاين des fois الرجال اللي ما يخدموا ما يصدموا، تاكلين على والديهم في كلش، حاجة باينة بلي غادي العزوجه تحكم فيك، حاجة باينة. خاطرش لاقي الراجل ما كان حاله. اذا كان راجلك فحل واركاز وتاكل على روحه ويخدم وكما قال يجيبها من فم السبع ومانيش عارفه، حاجة باينة بلي ما غاديش تسالي عليهم. حاجة اللي تجي في خاطرك تقولي له جيبها جيبها، ما عندكم على واش غادي تخافوا، من واش تخافي؟ تخافي تقطع عليك اللقمة، تخافي مانيش عارفه. سما كاين بزاف صوالح خواتاتي راهم داخلين في بعضهم. دوك ما نقدرش كما قال انت ما قالكم في الصوالح. دوك انتيا تخلي الناس تدلك، من بعد تجي تبكي تقولي لي كرهت. علاش تكرهي؟ اتبدلي اختي، اتبدلي معليش اسيدي. هذوك الصوالح كاع اللي صراولك ما كتلوكش ما متيش، معناتها انتي انسانه قوية وتقدري تقاومي، تقدري تكملي هذه الدنيا وتكمليها. شا تبقاي تقولي لهم ايه انا واش فوت، ايه انا واش عشت، ايه لو كان اللي عشته انا تعيشيه انت لو كان راكي متي، لو كان اللي فوتته انا فوتيه انت لو كان راكي. تقولوها ولا ما تقولوهاش البنات بيناتنا؟ تقعدي بينك بين روحك، ما تبقايش تقولي يا سبحان الله يا سبحان الله هاد العباد كي دايرين، انا يا كيفاش كنت قادرة نقعد معاهم، ولا يا سبحان، ولا ديري فيهم اللي ديريه حتى تسمعيهم يهضروا فيك ولا مش عارفه. ما تبقايش تقولي يا خسارة اللي فوتي يامي معاهم، خسارة اللي كنت معاشرتهم بالنية. لا اختي، تعاشريهم بالنية حقيقة، وديك النية تركبهم في الركايب صار لها كيما الملح. بصح شهوة صاي خواتاتي، خطيونا من دور الضحية، كاع عشناه هذاك دور الضحية، كاع عشناه. ما تجي حتى وحده تقول لي منا ومن هي كيما نبغوا حنا. تبغي انت تعيشي دور الضحية، تبغي تعيشي الدور تاع تيا مراة قوية تاكل على روحها، ربي معاها دايما، وكما قال سير لها وبالك انا ربي بعثني لك رسالة باش انت تتبدلي. دوك حنا نبغوا يا خواتاتي، حتى واحد ما راه يضربنا ليدينا، حتى واحد ما راه يقولنا روح دلقي لي بالسيف، حتى واحد ما راه يقول لك روحي شيتي لي بالسيف، حتى واحد. انت تبغي، انت دايرة هاك، الله غالب. ما نبقاوش نحصلوا في الناس. نوضي نفضي الغبرة على روحك. هذوك المجامع اللي راكي تقعدي فيهم مع الحماتات والسلفات ومش عارفه، ويتغامزوا عليك ويتناقزوا عليك، كيابلي شعرك. راجلك تدخل الله يلقى شعر مسبسب، يلقاك بدعية نقية، بدعية شابه، يلقاك تشعلي شعل مشطي شعرك. كان البنات الروتين يتمشى، ما بغيتش نهضر عليه parce que راني عارفه كاع ساجيت كتعرفوا تخملوا. زدت لكم هاد المقاطع، اعتذر نتاع هاد التحويسه وكل شيء باش نكمل معاكم الهضرة. انتي اختي تبغي، انتي راكي باغية على روحك الشيء اللي راه صاري فيك. اذا عينك تتبدلي ولا غير ساهله ماهله، ما تبقايش عليا لا صاي طفرات ولا صاي. شوفي السكن في بيت أهل الزوج إذا خرجتي سالمة تخرجي أختي إما النفسية منهكة إما الصحة ما كانش، حتى وتقلعي لحمك، حتى وتكتلي روحك، حتى ومانيش عارفة انتي ماشي بنتهم. ما تبقاي ما تمشيش انايا تقولي لي لا انا نخدم وانا ندير وانا كذا وانا كذا وانا دايرتهم كي. يا اختي ربي يسهل على كل واحد، هي ما تحطكش بنتها اختي كيما قال ما كان ما دخلك فيها، دبر راسها. هي ما تبغيكش ما كان ما دخلك فيها، هي ما تبغيكش تكوني خير من بنتها، هذه حاجة باينة، ما نهربوش كيما قال من الواقع. مالا انتي اختي شدي كرهيك عندك، شدي يديك عندك، شدي ودنيك، شدي فمك، بالله عينيك، وهذه باش تعيشي غاية ومرتاحه. هذه هي، ما تبقاي مدخله في روحك نهار تتصنتي شراهم يقولوا عليك ولا شراهم كذا ولا كذا، ما تبقاي نهار تشمشمي شراهم يطيبوا وياكلوا وانا ما كليتش، ما تبقاي نهار وانتي ماشية حارقه عليهم حتى يحطوا منك العين وبقى بعد يبقى خاطرك، حتى وتكوني ساكنة معاهم غير في الدار. ياك راه عندك chambre تك، عندك بيتك اختي، ضربي لها المفتاح، راكي تسرحي في شعرك، راكي تفرجي تسمعي بودكاست، راكي بعد ما تكملي اختي كما قال الواجبات نتاعك تخملي تغسلي ديري. وانا ما رانيش نقول لك كي كنت نهضر وكنت نقول لك انا اي وحده تهضر معايا نرد لها الكلمة ب16، ندمها على النهار اللي كما قال هضرت معايا فيه. بصح ما رانيش نقول لك روحي عند عزوجتك وسبيها وعايريها، هذه لا، جبدي بعيد. هي واش ما تهدر ربي يسهل عليها، مرة كبيرة بينها بين اللي خلقها، وكلي امرك لله، انت غير ترفعي عينيك للسما ربي يجيب لك حقك. بصح مانيش نقول لك سبيها وعايريها. خواتاتي، صديقاتي، المتتبعات تاوعي، العميرات نتاوعي، ما رانيش نعمم. كاين العزايجات اللي ما شاء الله، وكاين العزايجات اللي يا ويلهم وسواد ليلهم. كاين بزاف عزايجات طلقوا نساء من رجالهم، كاين بزاف عزايجات خربوا الديار، كاين بزاف. بصح نقول لكم عليكم من الله ما تستحقون. يجي النهار وين غادي ربي يخلصكم من حيث لا تحتسبون. والكاس راني نقول لك اللي شربتيه لعروستك ربي يشربك منه الاضعاف المضاعفه في بنتك. وحتى وتكون بنتك مسكينه عاقلة غادي تخلص بسبه واش؟ بسبه الافعال الشريرة اللي راكي ديريهم انتي. خلوا الناس تعيش حياتها، دعوا الخلق للخالق. انتي اختي اللي راكي تضلي مخليه شعرك طالع في السماء ومعمر لابسه بدعية معمره بالجافل ما عارفه، فيقي وقفزي على روحك ونوضي وتحركي وصاي سيبو. كملوا هذوك الايام تاع العبودية وهذوك الايام تاع انا مسكينه على نستحمل باش يقولوا عليا ناس ملاح، نستحمل باش تجي وحده الله قافزه اللي تشربهم المر في نهار اللي كيديوك، في نهار ما يسمعوش بك تولي هي تحكم تيبوني شي حتى عندها هي السلفه. هذه ما تنسيهاش اختي. مالا بدلوا المعتقدات البنات، نوضوا انفضوا الغبرة على رواحكم، تبدلوا، عيشي حياتك انتي وراجلك وولادك. وهذه هي، انا مانيش نقولك خرجي موه، ربي يسهل، انتي تعرفي ظروفك وتعرفي صوالحك. وهذه هي خواتاتي، عيشوا الحياة، الحياة غادي نعيشوها مرة واحدة، هذا مكان الموت فيها حق الموت لا مفر، ما كاش بعيد الشر، الموت حق. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله نكون قدرت نفيدكم البنات حتى وكما قال بالشي القليل. كي نكون نهضر معاكم تخلط عليا الامور، نتفكر بزاف صوالح. دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى فيديو اخر، وسلام.